هاد الكلمة اللي راح نقول فيها على أم العزيزة، أم الحنونة المرابطة. يا خطوة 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 تفرلوا الحنونة، يا مشورها تقول لي إيها، يا تجيني الحبيبة وتداويني بدواها المليحة. الله الله الله. يعطيني محنة. الله. يعطيني محنة يا ميمة. الله. يعطيني محنة. لا لي لا لا لي لا لا لي. Like that, I want to know it's like that. Get me some more, it's like that. So you can talk like that. Oh, bitch, I wanna. السلام عليكم. حبيبنا يا اخوان، صرنا كثير يا اخوان يا اخوان. نجي. ما تجيش يا رحمة الله، لا. نجي. ما تجيش يا اخو، ما تجيش. نجي. ما تجيش. نجي. ما تجيش. نجي. والله ما تجي يا اخو. جي la femme. ما تجيش. في الجزائر كاين واحد ال problème، وهذا كاين غير في الجزائر تاع اراغارو. تبع في commentaire، بارطاجي هاد.